الوغ نحاولوا نبداو بلا كيسيون ديال غنبقى من اللي نشوف لي كيسيون ديالكم ونحاول نجاوب عليها. بيان سور لي كيسيون اللي ممكن دغيا نجاوبوا عليهم. لا كيسيون ديال مهدي. السلام عفاكم. بغيت نعرف دابا إلا عطاونا لو كورب فواحد لوسيلوسكوب، وحدة تاع لا طونسيون وحدة تاع لو كورون، باش نعرفو كيفاش غنكالكوليو لو ديفازاج اونتخ لي دو كورب. تري بيان. دونك قالك الا عطانا شي حاجه ديال الكورون، يعني واحد اي دو تي وواحد لا طونسيون اي دو تي. مثلا اون سيبوز كو مثلا عندنا ان سيركوي اندكتيف. ان سيركوي اندكتيف كيكون لو كورون اون روتار. لو كورون اي دو تي كيكون اون روتار. ان سيركوي اندكتيف ماشي بيرمون اندكتيف، يعني يا اما لا ريزيستانس انسيري مع الاندكتانس او الاندكتانس اون باراليل مع لا ريزيستانس. دونك لو كورون غنعتبروه انا هو هذا، يعني نعادمو الاول مثلا سينوسويدال، وغنعتبر الكورون يعني غنعتبر غنعتبر لامبيدونس زد راها بيان سور كبر من واحد عارفين، باش لو كورون يجي صغير بيان سور او نيفو دو لا فالور ماكسيمال لامبليتود لا فالور ماكسيمال. دونك لو كورون مثلا ندير هكا ياك. شوف معايا بويسكو خديت هنا زيد سوبيريور ا 1 بيان سور هادشي علاش دابا يو ماكس بالنسبه ليا، هادشي علاش دابا هنا ملي جيت نشوف كنلقى بان شوف يو ماكس، ولكن هادي شنو هي؟ هادي اي ماكس. متفقين؟ هادي اي ماكس. متفقين؟ دونك كتلاحظ بان الكورون جا تحت الطونسيون. علاش؟ حيت خديت زد لامبيدونس زد سوبيريور ا 1، حيت او ايكالا شحال؟ ايكالا زد فوا اي. يعني اي شنو هي؟ اي هي او على زد، يعني الا خديتي زد كبيره بيان سور اي غتصغر. متفقين؟ دونك انا خديت هاد لا كونديسيون. المهم هنا ما كيهمنيش دابا، اللي كيهمني شنو هو انايا هو داك الهضره اللي قال سميتو الديفازاج. الديفازاج نورمالمون كاين كاين لو طون. دونك الديفازاج بالنسبه ليا هو هاد البلايص هادي من هنا لهنا، من هنا حتى لهنا، هو هاد البلايص هادي. هاد البلاصه كتسمى دلتا تي وكتبقى تعاود هنا عاوتاني ميم دلتا تي، هنا عاوتاني ميم دلتا تي. علاش دلتا تي تبقى ثابته؟ حيت لا بيريود ديال او ولا بيريود ديال ام تساويين، لا بيريود ديال طونسيون ولا بيريود ديال الكورون متساويين. داكشي علاش دلتا تي كتبقى كونستون شاك بيريود. انا نصيفط لكم لو ديفازاج اونتخ لي دو كورب. صافي كتجي كتحسبو من هنا نيشان وكضربو بيان سور في السلم ديالك. بحال مثلا نشوفو هاد الجلوبال مبغاش يتيليشارجي ليا، انا ما عندي مشكل ديال لا كونيكسيون. باش نشوف باش نشوفو بالضبط ليكزيرسيس. هاد لي كيسيون نبقى نجاوب عليهم من الليل. متفقين؟ واش الجروب كتعمروا ليا كنرجع كنلقاكو كنلقى خصني نبقى نقال بحال دابا. الوغ في هاد ليكزيرسيس هذا خصني نجبدو من سميتو، خصني نكون موجود الصراحه. ماشي مشكل نمشي لي هنايا باش يبان لكم. تصبروا الفيديو واش ممكن نديروا لي بو. الوغ نكملوا. هذا هو لي بروف اللي لاح السي مهدي. دونك هنا شوش قال لك السيد عطيني هو نورمالمون كان كيقلب بالضبط، كان كيقلب على هادي، على الديفازاج. متفقين؟ يو ماكس معروفه. يو ماكس هي هادي. نحاولوا نشوفوها هنا نيت. يو ماكس هي هادي، شفتوها ولا لا؟ غنجي لهنا ونشوفها شحال بالضبط. متفقين؟ وخاصني نضربها في السلم ديالها. متفقين؟ شوش عندي هنا السلم ديال الطونسيون. شوف هنا عندي او، دونك ها هو داك يسمى الكاليبر. صافي الكاليبر هذا كيتسمى الحساسيه الرأسيه. هذا كتسمى الحساسيه الرأسيه وهذه كتسمى الحساسيه الافقيه. متفقين؟ حساسيه رأسيه حساسيه افقيه، او لا سونسيبيليتي فيرتيكال سونسيبيليتي اوريزونتال. سونسيبيليتي اوريزونتال ديما هي الكاليبر ديال لو طون. اما سونسيبيليتي فيرتيكال تقدر تكون اما الكاليبر ديال الطونسيون او الكاليبر ديال الكورون. دونك هنا لا سونسيبيليتي هي الكاليبر، اما كنقول سونسيبيليتي اما كنقول كاليبر، المعيار. صافي. دونك هذا الكاليبر ديال الطونسيون. متفقين؟ وعندي واحد الكاليبر اخر حاطينه ليا هنا ديال الكورون. ها هو شفتيه ولا لا؟ باقي لي واحد الكاليبر اخر حتى هو تاع لو طون. ها هو نديرو بالخضر. الكاليبر ديال لو طون، الكاليبر ديال لو طون هو هاد لاكس. هذا الشيء هذا هو الكاليبر ديال لو طون. متفقين؟ هنا عندي جوج حوايج اللي عندي هنا راه عندي الكورون وهنا عندي الطونسيون. هذا الشيء علاش عطاونا واحد ديال الطونسيون
وواحد ديال الكورون، اما هذا ديال لو طون. وقال لك اسيدي شوف معايا، هادو بجوجهم سي سون دي سينيو اللي هما سينوسويدال. اما يكونوا سينوسويدال يعني راه ماشي بجوجهم سينوس، ممكن يكونوا بجوجهم سينوس، ممكن بجوجهم كوسينوس، واحد سينوس واحد كوسينوس. ان سينيال سينوسويدال سي ان سينيال كيكون اما اون فونكسيون دو كوس ولا اون فونكسيون دو سين. ما كاينش كوسينوسويدال بحال واحد قال لي كوسينوسويدال، لا كاين سينوسويدال اما اون فونكسيون دو كوس ولا اون فونكسيون دو سين. اسيدي نكملوا. دونك بغينا دابا لا فالور افيكاس، ناخذ هاد الحمر هذا. بغيتي دابا انت لا فالور ماكسيمال كتجي لهادي ديال لا فالور ماكسيمال ديال من ديال يو ماكس، هي هادي يو ماكس. هادي هي يو ماكس، متفقين؟ ها هي شتي ولا لا؟ هادي هي يو ماكس. الحساب تقريبي عندي نورمالمون شحال من تدريجه عندي هنايا؟ ديفيزيون الاولى، ديفيزيون الثانيه، ديفيزيون الثالثه، والاخرى فين جات بالضبط يعني ديفيزيون وشي لعيبات قلال فين جات تقريبا. فين جات هادي غنحاول نزومها باش تبان لكم. ها هي جات في التدريجه الثانيه. دونك عندي 3 تدريجات كبار وجوج تدريجات صغيورين، يعني بحال عندي شحال؟ بحال عندي 3.2 ديفيزيون، متفقين؟ حيت ديفيزيون شحال فيها 5 تدريجات صغيورين، 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5. الاخرى جات هنا يعني شحال؟ 0.2، متفقين؟ يعني تدريجه على 5، متفقين؟ تدريجه على 5. 1 sur 5 هي 0.2. تري بيان. هادي تمثل كامله تدريجه قسمها على 5 عطاك 0.2. يعني من هنا حتى لهنا، يعني هاد المسافه هنا اللي كنقلبوا عليها هذه هي 0.2 تدريجه، 3.2 ديفيزيون. ولكن انا باغي بالفولت نضربها فين؟ نضربها بيان سور في هاد السلم اللي عندي هنايا. كل تدريجه كتمثل 40 فولت. غنديرها بحال هكا، هانت ديفيزيون كتمثل لي 40 فولت، قاعده ثلاثيه. دونك 3.2 ديفيزيون شحال كتمثل لي؟ شحال كتمثل لي؟ هذه لا فالور غنحط هنايا ونكتبها. دونك اكس هنايا هي 3.2 في 40، 3.2 ديفيزيون في 40 فولت على ان ديفيزيون. ديفيزيون كيمشي مع الديفيزيون كتبقى لي الفولت. 3.2 في 40 على 1 اللي هي 128 فولت. دونك هذه هي 128 فولت. دونك هنا غتخرج لك 128 فولت. بغيتي دابا افيكاس سهله، ياك انت عندك سينوسويدال ياك. اش كنعرفوا حنايا ملي كيكون واش كنسجل بعدا؟ ملي كيكون عندي ان سينيال سينوسويدال نكتبو هنا، ملي كيكون عندي ان سينيال سينوسويدال راه يو ماكس كيكون سينوسويدال ايكال راسين دو افيكاس. دونك شنو هي افيكاس دابا؟ هي يو ماكس على راسين دو، صافي. يعني هي 128 سور راسين دو، 128 سور راسين دو 2 ايكالا 90.50 فولت. دونك هنا غنكتبها 90.50 فولت. بغينا دابا اي ماكس، نفس العمليه غير دابا غنخدم بالكاليبر الثاني. فين اي ماكس؟ نمسح هاد الشي بعدا هذا غيتلفني. ها اي ماكس، اي ماكس هو هذا، اي ماكس هو هذا اللي كاين، هو اللي جاي من هنا. هذا هو اي ماكس بهذا اللون، ها هو غنديرو بهذا اللون. دونك فين اي ماكس؟ اي ماكس هي هاد البلاصه هادي. يعني شحال من تدريجه؟ 1 2 2.2. حيت هادي شوفوا فين جات اللعيبه هادي، شوفوا فين جات هادي، درت لها الاسقاط بالضبط، غنلقاها جات هنا، شفتيها ولا لا؟ جات في الجوج، متفقين؟ جات في التدريجه الثانيه من التدريجه الكبيره. يعني عندي جوج تدريجات كبار وجوج صغيورين. دونك هي شحال؟ هي 3.2 تدريجه. دونك لقيت 3.2 ماشي 3، 2.2 ديفيزيون 2.2 ديفيزيون ياك. وغنخدم دابا باش ديفيزيون ماشي امبير. غنخدم بهذا الكاليبر هذا. كل ديفيزيون كتمثل لي 5 امبير. غنكتبها هنا. دونك 1 ديفيزيون كتمثل لي 5 امبير، 2.2 ديفيزيون هي اللي كتمثل لي اي ماكس.
كنقلب على فغي اي ماكس. دونك اي ماكس شناهي؟ هي هادي في هادي مقسومة على هادي، دونك هي 2.2 ديفيزيون في 5 امبير على 1 ديفيزيون. غتمشي ديفيزيون مع ديفيزيون كيبقى لك الامبير، دونك هي 2.2 في 5، دونك هي 11 امبير. هادي هي اي ماكس. شويه غيقولك جبد لي اي افيكاس، هو سينوسويدال دونك نفس العمليه. دونك اي ماكس هي غاسين دو اي افيكاس. صافين، راه هاديك اي افيكاس، جو ريبيت، راه هاديك اي افيكاس راه هي اللي كرمزو لها باي، وهاديك اي ماك وهاديك اي افيكاس راه هي اللي كرمزو لها باي. المهم خاصو يكونوا ماجيسكول. صافي، دونك دابا اي افيكاس اللي غنقلبو عليها هنا هي اي ماك سو غاسين دو 2. شنو اي ماكس؟ هي 11 على غاسين 2 ايكال 7.77 امبير. نكتبهم هنا. دونك هنا لقيت 11 وهنا لقيت 7.77 امبير. دابا بغيتي لو ديفازاج. اش تفي شنو هو تفي هذا؟ لو ديفازاج ما بين الكورون طونسيون. فين هو دو ديفازاج؟ هادو شوف معايا، هادو ديفازاج كيفاش كيتحسب بهاد لا ميثود. بغيتي لو ديفازاج اللي كنرمزو اللي ممكن نرمزو ليه بحال هكا. غتشد هذاك دلتا تي، هذاك الروطار اللي قلت لكم نقول لك كيفاش تجبدوه ياك، وتضربو في اوميغا. صافي، وتضربو في اوميغا. عارفين اوميغا شنو هي؟ اوميغا هي 2 بي ال تي. يعني فين ممكن نكتب على شكل عاوتاني، هي داك الروطار في اوميغا. اوميغا هي 2 بي ال تي. جوج علاقات. دونك اما دلتا تي في 2 بي ال تي اولا دلتا تي في اوميغا. بيان سور اوميغا باش كتكون براد بار سكوند. دونك اوميغا شنو هي؟ اوميغا نخدم بهادي احسن لي، ما عنديش اوميغا ولكن عندي لا بيريود. داكشي علاش جا هنا اول حاجه طلبها منك هي لا بيريود جو كخوا. نجي نشوف اي لا بيريود هي الثانيه، ولكن ماشي مشكل. الوغ دابا حنا بغينا في اش خاصني دلتا تي. فين دلتا تي؟ دلتا تي هي هادي هي من هنا حتى لهنا، هادي هي دلتا تي. دلتا تي اكزاكتومون جوج تدريجات، التدريجه الاولى والتدريجه الثانيه. التدريجه الاولى والتدريجه الثانيه، جوج تدريجات ياك. دابا غنمشي نخدم بهذا السلم هذا بالحساسيه الراسيه، يعني لا سونسيبيليتي اوريزونتال، يعني الكاليبر ديال لو طون، لا سونسيبيليتي طومبوريل. دونك واحد ديفيزيون كيمثل هادشي او نيفو ديال لو طون، كيمثل ليا 0.2 ملي سكوند. باش نتاكد واش هو هذاك 2 ملي سكوند، ماشي كيمثل ليا 2 ملي سكوند. ماشي دابا ماشي شحال دابا في الساعه كنسجل دابا ديدي راه 2 شحال 31 نزيدو الساعه، راه ناقصه بساعه، يعني 3 قلت ولوج. دونك 2 ملي سكوند. دونك دابا شحال لقينا حنايا من تدريجه؟ لقينا 2 ديفيزيون. المهم نشوفو مزيان. دونك هادي هي دلتا تي. دونك دلتا تي هي هادي في هادي مقسوم على هادي، هي 2 ديفيزيون في 2 ملي سكوند على 1 ديفيزيون. غتمشي ديفيزيون مع ديفيزيون غتبقى ليا 2 في 2 هي 4 ملي سكوند. هادي دلتا تي. حنا بغينا حنا باغيين فاش قلنا في شناهي هي دلتا تي في 2 بي على تي. اش خاصني دابا؟ خاصني هاد التي ملي غنجبدو لا بيريود. هاد لا بيريود شنو هاد لا بيريود؟ هاد لا بيريود راه هو لا بيريود ديال اي، هو لا بيريود ديال اي. خود لا بيريود اللي بغيتي. صافين، خود اللي بغيتي. علاش؟ باش عرفناهم، حيت دلتا تي ما تغيرات. شوف راه دلتا تي من هنا لهنا، عارفين ماشي من هنا فقط. شوف دلتا تي ما كتغيرش ملي دلتا تي كتكون ثابته. شوف راه من هنا لهنا، وهو من هنا لهنا، هو من هنا ما كيتغيرش. بمعنى اخر لا بيريود ديال او هو لا بيريود ديال اي، لا بيريود ديال الطونسيون هو لا بيريود تاع الكورون. عارفين؟ دونك جو ريبيت. شوف انت ملي كتكون خدام هنا غتخدم اما بهذا الكاليبر، غتخدم اما بهذا الكاليبر اولا بهذا الكاليبر. ملي كتكون خدام افقيا غتخدم بهذا الكاليبر ديال لو طون. صافي، دونك انت بغيتي لا بيريود، دونك اما غتخدم بالكورون اولا تخدم بالطونسيون، حيت حنا قلنا لا بيريود بحال. علاش؟ حيت دلتا تي ما تغيراتش، ما كتغيرش بيان سور. دونك نخدمو على اي. شوف لا بيريود هو من هنا
حتى لواحد هاد النقطه ما تعاودتش هنايا. دونك هاد النقطه ما يمكنش ناخذ هاد النقطه هادي، ما خداماش ليا، ناخذ شي نقطه تكون واضحه. دونك هنا فورسيمون من احسن حاجه وهو غنخدم بالطونسيون صح هنا. علاش؟ حيت الكورون هاد النقطه هادي، هاد النقطه هادي ما تعاودش، هادي هي ما تعاودش. شوف هادي نورمالمون خصها تكون هنا، غتجي هنا. يعني هنا مفروض علي بغيت نخدم بالكورون، عندي الحق، ولكن ما غيفيدني بوالو. دونك هنا غنخدم بالطونسيون. طونسيون عندي واحد النقطه معاوده، هاي من هنا حتى لهنا. هذا هو لا بيريود، هذا هو لا بيريود ديال من ديال الطونسيون، راه كيساوي البيريود تاع الكورون، كيساوي داك البيريود اللي حنا كنقلبوا عليه. شحال كيساوي هاد لا بيريود؟ شنو قلنا ملي كنخدمو هكا كنخدم بلو طون، بالكاليبر ديال لو طون. ملي كنخدم هكا غنخدم اما بي اما بي على حساب اللي انا خدام به. الوغ شحال من تدريجه عندي هنايا باش نعرف لا بيريود ديالي؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. عندي 10 تدريجات. نمشيو دابا هاهم عندي سيدي 10 تدريجات. دونك واحد ديفيزيون كيتمثل ليا 2 ملي سكوند. دونك 10 لي ديفيزيون هما اللي كيمثلوا ليا تي. دونك تي شناهي؟ هي 10 ديفيزيون في 2 ملي سكوند على واحد ديفيزيون. ديفيزيون مع ديفيزيون دونك هي 20 ملي سكوند، 2 في 10. ودابا غنمشي نعوض هنايا دلتا تي لقيناها شحال؟ لقيناها 4. دونك هادي غنعوضها ب4. 2 بي هي ب 2 بي. هاد 2 بي من هنا من غيجي الراديون، متفقين؟ حيت نورمال فاش كتكون هاد في كتكون اما بالراديون اما بالدوغري. هاد 2 بي اللي غتجي مع الراديون راه كنقولوا 2 بي نورمالمون راه 2 بي راديون، ماشي 2 بي، راه 2 بي راديون سيغ تي. تي شحال هي؟ 20. غتقولي واش ما حولتيش؟ وراه دلتا تي هادي بالملي سكوند وهادي حتى هي بالملي سكوند، علاش غنحول؟ غيمشي الملي سكوند مع الملي سكوند. دابا نضرب الحسيبه 4 في 2 بي على 20 عطاك شحال؟ غتعطيك 1.25 راديون. اولا نخليها انا نخليها بداك الحساب العادي اللي كطيح كالكولاتريس العجيبه. عطاك هي 2 بي سور 5 راديون بيان سور، هذا راديان، ولكن هو راه باغي بالدوغري. جا هنا ودار لك هاد التوجيهات، شفتها ولا لا؟ باغيها بالدوغري، وحنا كنعرفوا كيفاش نحولوا من الدوغري للراديون. ها هي هانت. اش كنعرفوا حنا الدراري؟ كنعرفوا بانه واحد بانه 180 درجه كتمثل بي. دونك 2 بي على 5 اللي كنقلب عليها هي اللي غتمثل ليا في بالدوغري، قاعده ثلاثيه. دونك في بالدوغري غتحول هذا عادي، هذا لا علاقه لي بالاس اي، هذا بالماتش. دونك هي هذا في هذا مقسوم على هذا، هنا في وهنا غدير القسمه. دونك هي 2 بي على 5 في 180 دوغري على بي، وضرب الحساب. دونك تعطيك 2 بي سور 5 فوا 180 سور بي. دونك صافي 72 دوغري اللي خاصها تخرج لك، وخاصك تاكد بانها خاصها تخرج بوزيتيف. علاش؟ غنقولك علاش. لانه هنا شكون اللي اون روطار؟ شكون اللي اون روطار؟ واش الكور ولا الطونسيون؟ شكون اللي معطل هنايا؟ انت اللي معطل. شكون انا سيدي هنا؟ شوف حتى شي خاصك تكون عندك لانتويسيون. شي تصور معايا كون ضربتي الحساب وخرجت لك في نيجاتيف، غتعرف بانه اوتوماتيكمون بانك خاطئ. علاش؟ فهمتي؟ هذا هو الكورون ياك، هذا هو الطونسيون باردون، هذا هو الطونسيون ياك. نعادم الطونسيون دازت واحد المده، عاد نعادم الكورون. دونك شكون اللي معطل؟ الكور ولا الطونسيون؟ اللي معطل هو الكورون. ما معنى الكورون معطل؟ يعني هاد لو سيركوي اللي درنا ليه لا فيزواليزاسيون سي ان سيركوي اندكتيف. ما معنى سيركوي اندكتيف؟ يعني كيكون خاص تكون في اكبر من او يساوي، خاص تكون بوزيتيف. ما معنى تكون بوزيتيف؟ يعني 70 30 40. وفي الكا بور في الكا ايديال خاصها تساوي بي على جوج، ما خاصهاش تخرج نيجاتيف. حنا كنت باغي ندير اكزرسيس صغير ساعه. شوف راسمين لك هكا، دير لك واحد دير هكا والاخر جي دير هكا، ودير لك هذا راه اي ودير لك هذا اي. نعادم الطونسيون دازت واحد المده، عاد نعادم الكورون. شكون اللي معطل؟ معطل هذا.
ما معنى الكورون معطل؟ لو كورون اون روتار سيتادير هذا سي ان سيركوي اندكتيف. ما معنى سيركوي اندكتيف؟ يعني فيه لا بوبين، متفقين؟ ولكن اندكتيف ماشي بيغمون اندكتيف، فيه لا بوبين وداخله معها شويه لا ريزيستانس. يعني في ديالو هاد في ديالو بويسكو لو كورون هو لي اون روتار خاصها تخرج لك بوزيتيف، متفقين؟ بمعنى اخر تخرج 30 40 50، وكما كانت هاد لا ريزيستانس خاصها تخرج لك 90. شحال خرج لينا هنا؟ خرجت لنا 72. بمعنى اخر اش كيعني هذا؟ كيعني بانه سي ان سيركوي اندكتيف. علاش؟ لان الزاويه بوزيتيف وكاينه لا ريزيستانس. ماشي بيغمون اندكتيف، اندكتيف هذا سي ان سيركوي اندكتيف. صافي لا بيريود شحال كاينه؟ لا بيريود لقينا 20 ملي سكوند. لا بيريود بغا بسكوند، دونك غتكتب شحال هنا؟ غتكتب 20 في 10 أس ناقص 3، حيت نتا حنا خرجنا حنا شحال خرج لينا؟ حنا خرج لينا 20 ميلي، 1 ميلي سكوند هو 10 أس ناقص 3 سكوند. هادي شحال خرج لينا؟ خرج لينا 72 دوغري. لا فريكونس باينه، لا فريكونس هادي هي 1 على لا بيريود، هي 1 على 20 في 10 أس ناقص 3، هي 1 على 20 10 أس ناقص 3، هي 50 هرتز. وهادي لا فريكونس لي كنخدموها حنا في المغرب. دونك انا كملت لكم لا كيسيون رقم 1، بانت لي فيها ما يدار، ماشي شي فيها ما يدار بصح شويه وصافي. دونك ندير واحد ريكابيتولاتيف في 21 دقيقه. تبارك الله جيت نجاوب على لا كيسيون. ودابا تصوروا معايا جيت نجاوب كل واحد نجاوب لي على لا كيسيون نديرو فين نوليو، ولكن ماشي مشكل انا معاكم. شوف اش قلنا هنا؟ سونسيبيليتي فيرتيكال ou bien الكاليبر ديال الكورون ديال الطونسيون. هنا سونسيبيليتي اوريزونتال تاع لو طون. كنحسب التدريجات هنا او هنا وكنضرب في الكاليبر ديالي. بغيتي الديفازاج اللي كنرمزو ليه حنا بارفوا بهكا كيكون اما بالدوغري اما بالراديون، وهو داك الروتار في اوميغا. الري هو الروتار. شنو اوميغا؟ اوميغا هي 2 بي على تي. هذه بعدا من جبتها؟ شوف اوميغا شناهي؟ هي لا بولساسيون. هذه هي لا بولساسيون. باش كتكون بالراديون بار سكوند. اش كتساوي لا بولساسيون؟ هي 2 بي على تي اللي هي 2 بي، لا كتساوي بعدا 2 بي فوا اف، هي الاولى نوريكم من جات بعدا. هي 2 بي فوا الفريكونس، ياك؟ هي 2 بي فوا شنو الفريكونس؟ الفريكونس هي 1 على تي، الفريكونس هي 1 على البيريود، دونك هي 2 بي على تي. باش تكون ديك تكون بيان سور بالراديون بار سكوند، هادي لا بيريود كتكون بالسكوند، وهاد الفريكونس كيكون بالهرتز. هادشي كلشي عارف هادشي.